Bonjour, alors passons maintenant au système numéro 5. Alors dans lequel il y a deux équations. La première équation est définie par moins 3x plus 2y est égal à 1. La deuxième équation est définie par moins 6x plus 4y est égal à 7. Donc هنا أول حاجة كنشوف فيها أول حاجة كنفكر فيها l'astuce اللي عطيتكم في les vidéos précédentes هو كنشوف les coefficients de x les coefficients de y. أول حاجة كندير هي كنقوم بقراءة les coefficients المعاملات ديال x والمعاملات ديال y في les deux équations. Alors في la première équation عندي moins 3, في la deuxième équation عندي moins 6, في la première équation pour les coefficients de y عندي 2 وعندي 4. Voilà. وهنا عندي 1 عندي 7. دونك هنا اول حاجه غادي نفكر فيها غادي نقول واش كاينه شي علاقه ما بين لي كويفيسيون اكس ما بين لي كويفيسيون دو اكس في ليكواسيون الاولى وليكواسيون الثانيه انكور واش كاين شي ريلاسيون ما بين الكويفيسيون الاول ديال المعادله الاولى والمعادله الثانيه. دونك هنا هذه نقطه مهمه بزاف. دونك اول حاجه إلا بانت ليا واحد لا غولاسيون ما بين الكويفيسيون ديال إكس اللي كاين في المعادلة الأولى والكويفيسيون ديال إكس اللي كاين في المعادلة الثانية تما غادي نشوف أنكور لي دو كويفيسيون ديال إيكغيك. واش كاينة شي غولاسيون أنكور ما بين الكويفيسيون ديال إيكغيك كنقصد بالكويفيسيون هذاك العدد اللي كيكون مضروب في إكس. دونك هنا كونفويي إيكغيك باش مسبوق هنايا مسبوق ببلوس 2 ألوغ لو كويفيسيون ديال إيكغيك هنا في هذه الحالة هو 2. Encore un مسبوق ب plus 4. Donc le coefficient de y يكون هو 4. هنا comme vous voyez راه je peux déterminer facilement les coefficients de x هو moins 3 moins 6. Voilà. كيف قلت لكم عندنا coefficient ديال y في المعادله الاولى هو 2 المعادله الثانيه هو 4. واش كاين شي علاقه ما بين 4 وما بين moins 3 moins 6. دونك الا حاولت نبحث ديما كنحاول نبحث في لو طابلو دو ميتيبليكاسيون جدول الضرب دونك ديال 3 وديال 2. واش كاين شي علاقه ما بين 3 و6 كاين شي علاقه ما بين 2 و4. دونك الا خرجت لي هذيك لا ميم ريلاسيون يعني راه غادي نشوف انا غادي نفكر ان هاد 6 راه ممكن نحصل عليها انطلاقا من 3. جو بو ملتيبليي 3 par 2 pour obtenir 6. encore je peux multiplier 2 par 2 pour avoir 4. دونك هنا كاينه علاقه ما بين لي دو ايكواسيون. دونك الا كانت علاقه ميم ريلاسيون كنقلب على ميم ريلاسيون يعني غادي نحاول نضرب المعادله الاولى في نفس العدد pour obtenir les mêmes coefficients. دونك هنا الا حاولت نضرب هاد ليكواسيون كامله هنا نضرب في جوج وهنا في جوج غادي نحصل على موان 6 وغنحصل على 4. دونك ما كاين علاش نمشي نستعمل لي زوطخ ميثود الا هما ما فرضوش عليا parce qu'ils ne sont pas obligés d'utiliser les méthodes, donc la méthode de combinaison linéaire ou bien la méthode de substitution. هادشي علاش انا حاولت نفكر نوظف المعارف ديالي ونوظف هذيك الطريقه المبيانيه la méthode graphique qui est basée sur les deux graphes. donc هنا comme vous voyez عندي هنايا كاينه واحد لا ريلاسيون. دونك انا جو بو دونك الا بانت لي ريلاسيون المرحله الثانيه اللي كنمشي كندير الا كاينه ان ريلاسيون كنمشي نقلب على المعادله المختصره ليكواسيون ريدويت دو شاك دروات. حيت هنا هاد ليكواسيون الاولى ممكن نعتبرها بحال الا عندي معادله ديال مستقيم انكور هنا عندي معادله ديال مستقيم يعني بحال كنتعامل مع مع deux droites dans le plan défini chacune définie par son équation. donc هنا غادي نمشي ديريكتومون نقلب على ليكواسيون ريدويت ديال chaque droite. donc هنا la première droite غادي نجبد ليكواسيون ريدويت كنقصد بالليكواسيون ريدويت هو داك la forme y est égal à x plus b. donc voilà, essayons maintenant de trouver l'équation réduite ديال la droite الاول. Donc à partir de l'équation, j'ai essayé d'isoler y. Donc isoler y revient à isoler 2y في المرحلة الأولى. Donc بما أن كاينة 2 à droite غادي نخليها وغادي نجيب حداها هاد لو تيرم اللي كاين à gauche ولكن بويسكو هو مسبوق بسين موان غيولي مسبوق بسين بلس. donc plus 3x. voilà هادي la première équation. l'équation الثانية عندي 4y est égal à 7 كاينه 7 à gauche
ادغوات خصني نخليها نجيب حداها هذا العدد بيسكو هو مسبوق بالسين موان الا ديتو الجهه اخرى غيولي مسبوق بالسين بلس غتولي عندي بلس 6 اكس. دونك حصلت على دو زيكواسيون. انكور مازال ما حصلت على ليكواسيون ريدويت. تنقصد بالليكواسيون ريدويت فاش تيكون عندي y كتساوي ا اكس بلس بي، يعني y كتساوي واحد العدد مضروب في x زائد واحد العدد. دونك هنا راه y ماشي وحده مضروبه في 2 انكور هنا مضروبه في 4. دونك بور ايزولي y غادي نقسم تو لي تيرم في لا بروميير ايكواسيون على جوج. دونك عندي الحق نقسم tous les membres, les deux membres de cette équation par 2. علاش؟ لأن équation ممكن نعتبرها بحال balance. Je peux diviser ou bien multiplier par le même nombre non nul les deux membres d'une équation. Donc عندي الحق نضرب ولا نقسم في نفس العدد الغير المنعدم طرفي معادلة. في هذه الحالة عندي معادلة دونك غادي نحاول نقسم على 2. دونك غادي نضرب في 1 demi. دونك القسمة راه هي الضرب. نحاول نقسم كل شيء على جوج ولا نضرب في واحد على جوج. دونك فينالمون غادي نحصل على لو سيستيم ايكيفالون. غادي ندير ايطاب باغ ايطاب. دونك 1 دومي و اونكور هنا غادي نفكر نضرب في 1 ديفيزي باغ 4 ولا نقسم كل شيء على 4. دونك هي 1 ديفيزي باغ 4. دونك هاد المرحله هذه واحد ليطاب انترميديير بور ايزولي اي. انا لوبجيكتيف ديالي هو دو تروفي ليكواسيون ريدويت ديال دروات. دونك هنا غادي نحاول نضرب هاد العدد هذا غادي نضربو في تو لي مومبر، يعني غادي ندير ديفلوبمون سي تو. انكور دونك 1 دومي فوا 2 اللي هي 2 على 2 y، لان الضرب هنا 1 دومي فوا 2 هي 1 دومي فوا 2 على 2 هي البسط في البسط المقام في المقام. 1 فوا 2 ديفيزي باغ 2 فوا 2 اللي هي 2 على 2. فوالا 2 على 2 y كتساوي 1 دومي فوا 1 اللي هي 1 دومي، اي حاجه ضربتها في 1 راه هي نفسها. 1 دومي فوا 3x بلس 3 ديفيزي باغ 2x. انكور هنا 4 ديفيزي باغ 4 y 7 ديفيزي باغ 4 زائد بلس 6 ديفيزي باغ 4 6 ديفيزي باغ 4x. ومن بعد encore je viens d'obtenir deux équations réduites على هذا الشكل après la simplification bien sûr. donc comme vous voyez هنا je peux simplifier par 2. 2 على 2 راه هي 1. اي حاجه قسمتها على نفسها راه هي 1 ولكن ان كونديسيون تكون نون ليل. هنا هادو مشاو. دونك غادي نحصل على دو نوفيل ايكواسيون encore système S5. Encore, il est équivalent à un autre système de deux équations. Donc, là, vous voyez bien, j'ai simplifié par 2. Encore, j'ai simplifié par 4. ولكن هادو نخليهم وحدهم. غير غادي نحاول ندير واحد لوبيراسيون غادي نشونجيهم. دونك y شونجي ليهم لي بلاص ديالهم. دونك كوم فويي حنا راه غادي كنحاولوا نبحثوا على واحد لا فورم على هذا الشكل. دونك ما تنساوش لو بوين دو ديبار. علاش حنا درنا هاد المراحل كامله درناهم باش نحصلوا على واحد المعادله دايره على هاد الشكل. y كتساوي ام اكس او بيان بي اكس زائد ام افيك بي عدد كيتسمى كويفيسيون، ام حتى هو عدد كيتسمى لوطوني ا لوريجين. دونك هادشي علاش كنحاولوا نبحثوا هنايا، يعني بي اكس زائد ام يعني واحد العدد مضروب في اكس زائد واحد العدد وحده مضروب في حتى حاجه. دونك هنا كون فويي شنو هو العدد اللي مضروب في اكس راه كاين هنا دونك هو 3 ديفيزي باغ 2. غادي نحاول نديرو هو الاول عاد نجيب حدا هذا غنشونجو ليهم لي بلاص ديالو. دونك هي 3 ديفيزي باغ 2 x زائد 1 دومي. انكور هنا 4 مشات مع 4 هنا 7 على 4. دونك غنشونجي ليهم انكور لي بلاص ديالهم غتولي هي 6 على 4 x زائد 7 على 4. كون فويي هنايا ممكن جو بو سامبليفي يعني الا قسمت 6 على 4 جو بو سامبليفي بار لو بلي غون ديفيزور كومان. لو بلي غون ديفيزور كومان هو قاسم المشترك الاكبر ما بين 6 و 4 هو 2. دونك جو بو سامبليفي بار 2. دونك 6 راه هي 3 في 2 و 4 راه حتى هي 2 في 2. دونك بان لكم هنا راه 2 غتمشي مع 2. دونك فوالا فاش حصلنا دابا على هذا لو سيستيم هادي
غادي من بعد غادي نسامبليفي S5 غتولي على هذا الشكل y كتساوي 3 ديفيزي بار 2 x y كتساوي 3 ديفيزي بار 2 x زائد 1 على 2 زائد 7 على 4. دونك هنا كيف كيبان لكم اول حاجه كنمشي لي كويفيسيون ديريكتور، يعني الكويفيسيون كنقصد بالعدد اللي مضروب في x كنكومباريهم بجوج. في ليكواسيون الاولى هنا راه حصلت على دو نوفيل ايكواسيون غادي نسميهم a b ou bien d1 d2 على حساب ان droite. دونك ممكن نسميها d et delta par exemple. بور سينيفي هنا هاد الدرس راه ضروري خص تكون ضابط هذوك المسائل ديالك اللي ديجا تعرفت عليهم في لو روبير دو لو بلان ou bien la droite l'équation réduite ديال droite. دونك هنا كيف كيبان لكم هذه راها ايكواسيون ديال droite. دونك الا سولتك عطيتك واحد لا كيسيون قلت لك اشنا هو لو كويفيسيون ou bien la pente ديال la droite d. لو كويفيسيون رابلي بيان لو كويفيسيون ولا لا بونت هو هذاك العدد اللي كيكون مضروب في اكس. دونك اكس فاش مضروبه هنايا في 3 ديفيزي بار 2 اونكور في ليكواسيون ريدويت ديال دلتا. دونك نمشيو لدلتا شنو هو الكويفيسيون. دونك هو 3 ديفيزي بار 2 العدد اللي كيكون مضروب في اكس هذاك هو اللي كنسميه كويفيسيون ولا كنسميه اونكور لا بونت بالعربيه كنسميوه اما المعامل الموجه. دونك اون جينيرال كنسميوه المعامل الموجه ديال لا دروات. هنا هذه لوردوني ا لوريجين vous voyez bien هنا راه عندي لي دو نومبر سون لي ميم. دونك 3 ديفيزي بار 2 3 ديفيزي بار 2 ولكن لوردوني ا لوريجين ما عنديش بحال دونك 1 دومي ما كتساوي 7 على 4. دونك هنا فاش غادي نفكر في هذيك لا بارتي اللي ديجا شفتوها في ليكواسيون ريدويت دي droite lorsque vous abordez هذيك لا بارتي ou bien le paragraphe qui a été consacré aux positions relatives de deux droites. Donc فاش كنتكلموا على البوزيسيون relative de deux droites عندنا دو بوزيسيون سواء غادي يكون عندي دو droites parallèles ولا دو droites perpendiculaires à partir من les équations réduites ديالهم. À partir من هاد les deux équations, qu'est-ce que je peux déduire على les deux droites d et delta. دونك باينه هادشي علاش اول حاجه حنا حاولنا نقلبوا على les coefficients ou bien la pente ديالهم. دونك 3 divisé par 2 3 divisé par 2 انا جي انتوري هاد 3 divisé par 2 غير باش نبين لكم راه عندهم ميم بونت. or si nous avons deux droites qui ont même pente اش ممكن نقول عليهم؟ ممكن نقول عليهم هما باراليل. ولا كانوا باراليل اش غيعطوني دو droites qui ne se coupent jamais. ما يمكنش يتقاطعوا ليا دو droites qui sont parallèles. هادشي علاش هاد لو سيستيم نادمي aucune solution ما عندهاش حل. علاش؟ لان لي دو droites ما كيتقاطعوش. pour avoir une solution il faut chercher le point d'intersection. or هاد لي دو droites ما كيتقاطعوش. دونك الا ما تقاطعوش راه ما le système n'a aucune solution. Donc هادشي علاش هنا j'ai préféré d'utiliser encore la méthode graphique parce qu'il facilite la résolution des deux systèmes. ما كاينلاش نمشي نستعمل la méthode de substitution ou la méthode de combinaison linéaire pour avoir la solution. C'est juste essayer de comparer les coefficients directeurs ديال les deux droites pour avoir une idée على كيفاش هما هادوك les deux droites. Est-ce qu'ils se coupent ou bien est-ce qu'ils sont perpendiculaires. هنا في هذه الحالة est-ce qu'ils se coupent ou bien est-ce qu'ils sont parallèles. donc في هذه الحالة راهما parallèles وغنستنتج بلي le système n'a aucune solution. donc le système S5 نظمي يعني لا تقبل أي حل. aucune avec un à la fin, aucune solution. Car, on dit entre parenthèses, des parallèles. هذا هو الرمز ديال الباراليليزم. parallèle ما تيتقاطعوش. parallèle à delta. صافي؟ دونك هنا رابلي بيان هذوك لي زاستيس اللي استعملناهم في هاد النظمه هذه في هاد لو سيستيم اس 4 وفي هاد لو سيستيم اس دونك
S4 et S5. دونك هنا كنركز على S4 و S5. استعملت فيهم دي زاستوس. دونك دي زاستوس اللي هما باينين. اول حاجه كنفكر فيها هو كنشوف لي كويفيسيون، جو كومبار لي كويفيسيون دو اكس مع بعضياتهم. دونك هنا عندي موان 3 و موان 6. اونكور جو كومبار لي كويفيسيون ديال y 2 et 4 وكنقلب في جدول الضرب. اوكي تنفكر مع راسي اشنا هما، كيفاش غندير تنحصل على هاد ليكواسيون هادي، كيفاش غنحصل على موان 6 à partir de موان 3، كيفاش غنحصل على 4 à partir de 2. Donc il est facile d'obtenir 4 à partir de 2, il suffit de multiplier 2 par 2. Encore, il est facile d'obtenir moins 6 à partir de moins 3, il suffit de multiplier moins 3 par 2. Donc عندي même formule. Donc يعني il suffit de multiplier la première équation par 2 pour avoir هاد l'équation هادي. ولكن هنا انا ما نتكلمش على لوردوني à l'origine. دونك علاش ما تكلمش على لوردوني ا لوريجين؟ حيت الا كانت حتى لوردوني ا لوريجين حتى هي حتى هما بحال هنا راه عندي سيتياسيون اخرى، هما باراليل ولكن كونفوندي. حيت دو droites parallèles sont deux droites qui ne se coupent jamais ou bien qui sont confondues. هذاك المعنى ديال كونفوندي مطابقين على بعضياتهم، هذاك راه معنى اخر ديال الباراليليزم. هادشي علاش الا كانوا كونفوندي راه داك الساعه كيكون عندي ان انفينيتي دي سوليسيون. علاش؟ لان الا عندي دو دغوات كونفوندي راه هما كيتلاقاو في ما لا نهايه من النقاط. هادشي علاش لو سيستيم اس 4 لقيناها كتقبل ما لا نهايه من الحلول. باغ كونطخ اس 5 نادمي اوكي سوليسيون. علاش؟ لان لي دو دغوات سون باراليل ولكن متباعدين، دونك بيناتهم ان ديسونس ولا واحد ليكارتومون. فوالا جيسبر يكون داك هادشي واضح. دونك بقات لينا سيستيم وحده في هاد l'exercice. On passe au problème, à la résolution des problèmes en utilisant le système.